أم- أمس، يعني أنا ألاحظ هالفترة الأخيرة قمت ما أصور أول بأول، يعني أصور اليوم اللي بعده. فأمس جاوا لمعوا الستيل، يعني كان هنا في خط علامة، وأيضا اللحام علامة اللحام، فصنفروا أو لمعوا الستيل خلنا نقول بالكامل. وأنا نصيحتي لكم لا تسوون هالأشياء هذلين، سواء التلميع أو الصبغ أو هذا بعد الغسيل، سووها قبل. يعني إن شاء الله ما يصير مشكلة، يعني أنا أتمنى إنه ما يصير مشكلة. ليش؟ لأن الحين صار الدرج لثد، فتخيل أنت عامل له جلي للدرج وبعدين يجي يوسخ لك ويكب عليه مواد حق التلميع. فما أنصح نهائيا، والحمد لله أن أنا أصريت إن قلت له لا، تعال أصبغ وتعال لمع قبل ما أغسل. فكله لمعوه، تلميعهم صراحة ممتاز، يعني ما لاحظت أثار اللحام اللي هنا راح. في مكان أنا ما شيكته أمس، فخل الحين قريب إحنا منه نشيكه، اللي هو هذا. والله لما كان هنا أثار حرق في ذي الجهة وثبت هذا، شوفه ثابته. هل كلهم ثبتهم؟ لا، هذه مو بثابته، بس هنا كانت الرخامة هذه محروقة. الآن ممتاز، يعني لمعه ممتاز، يعني التلميع عندهم ممتاز. يعني احنا ذمينا في الصبغ، فلازم ننصفهم في قضية التلميع. الشغلة الثانية اللي صارت، خل بس أشغل اللمبات، وهذه شغلة جدا مهمة في الأشخاص اللي لسه ما بعد يوصلون للمرحلة. الحمامات حاولوا تكبرون البيبان، بالإضافة إلى أو الأهم، إذا عندكم غرفة غسيل حاولوا تكبرونها أكبر ما يمكن. يعني إذا سويت 90 ما عندك مشكلة، راح يكلفك في الألمنيوم، ما أقول لك إنه ما في تكلفة، بس مثل الحين وضعنا شرينا غسالة الملابس، هم يبغون يدخلونها بالكرتون. قلت لا ما له داعي تدخلها بالكرتون، شيل الكرتون ودخلها. تاني قلت لا أصبر، خل أشوف كم مقاسات في الموقع. شاف المقاسات، مقاسه 69، هذا أصغر مقاس اللي هو العرض. العمق تقريبا في 70، الارتفاع في المتر، فأصغر شيء 69. الباب من هنا إلين هنا 68، يعني فرقنا حتى يمكن 68 ونص، فرقنا سانتي إلى نص سانتي بس. فبيخليني أضطر الحين أشيل هذا الباب، أركب باب ثاني، وأستغني عن ذا الباب. طيب يمكن يقول قائل أو يقول قائل زين، طيب شيل الباب أو شوف لك شو اسمه واحدة ثانية. دقيقة بس، خل أشغل المكيف لأنه حار، دقيقة بس. طيب قد يقول واحد إنه شيل الباب، دخل هذه، أو شوف لك واحدة ثانية قبل ما أشيل الباب. ذي الشركة اللي هي LG، يعني أكثر من واحد نعرفهم جربوها. أنا ما استخدمت أي غسالة ملابس أوتوماتيكية، اللي عندي من تزوجت إلى الآن حوالي 16-17 سنة غسالة عادية، اللي هي الحوضين، حوض حق الغسالة وحوض حق النشافة، اللي هي العادية. الآن احنا أصرينا، أو أنا أصريت بالتحديد، إنه يكون غسالة أوتوماتيكية. ليش؟ لأن أنت تبغى تتحكم في الماء، فلما تهد الماء في الغسالة العادية وتنزل تحت حق المطبخ وتنساه، بيصير عندك مشكلة. فخلاص هذه ذي راح يتحكم في الماء اللي بيحتاجه، وراح يكون هو المعتمد. طيب فما أبغى أغير ذي الشركة. طيب إن شاء الله حادك ذي الشركة في شركة ثانية
او في موديلات ثانيه في نفس الشركه. خلينا نقول الشركات الثانيه صراحه ما دققت عليها او ما شفت المقاسات، لكن ما اتوقع انه بيفرق كثير، خصوصا ان هذه 24 كيلو كسعه. طيب زين. الشركات الثانيه ما نبي المقاسات اللي اصغر. احنا اصلا ماخذ المقاسات طبعا الاصغر. خليني اقول لكم الحين دي 24 في مقاس 21 عندهم العرض 75 والعمق 73، فنفس الشيء ما تنحل. المقاس اللي قبله 19 نفس المقاس اكبر، يعني مع ان ذي سعته اكبر بس ذيك ما ادري شلون سواها اكبر ما ادري. زين في مقاس 16 تدخل من هنا، لكن احنا نبغى مساحه كبيره او سعه كبيره بحيث انها تشيل ملابس اكثر وتشيل بطانيات اذا نبغى نغسلهم، بطانيات نفرين او ديباجه او شيء، فاحنا يعني متعمدين نختار هذه. طيب قد يقول قائل ثاني شيل الباب، دخل الغساله ورجع الباب وانتهينا. حل جدا ممتاز، لكن المشكله لو اختربت عندك الغساله وش اللي بتسوي؟ طيب بيجي لك مثلا هي على الضمان، بيجي لك شركه LG او شركه ما ادري من هو الوكيل حقها. شوف والله حاطين هنا تشيك المقاس، تشيك مقاس الدرج، زين المصعد اذا بترجع عن طريق المصعد، باث فور موفينج حق المسار حق الحركه. طيب حل ممتاز، بس انت لما تجيب الشركه مثلا صيانه، ان شلت الباب ومثلا كانت صيانته بسيطه فانت شلته على غير معنى تجهيزا على انه ممكن يطلعونها، وان ما شلته وجاوا يطلعونها وقلت لهم لا والله ما تطلع من هنا، اتوقع لو مره ثانيه بياخذون عليك فلوس، فيعني وضع غير مناسب. الحين انا جاتني فكره ثانيه توها الان لان انا كنت ايش اللي بسوي؟ بشيله وبفصل باب ثاني. طيب جلست افكر الان طبعا الباب ثاني يكون مواصفاته مختلفه بحيث ان الزيج هذا يكون عرضه اقل، لان رحت حق نفس المحل اللي انا صنعت عنده وقال لي يعني الازياج الضعيفه ما تتحمل الزجاج، ممكن تتم عندك سنه سنتين لكن بعدها خلاص راح تنشال او راح يعني ما راح تدوم عندك، فانا ما افضل انه يكون الباب زجاج. خلنا اروح هناك عشان تشوفون ايش اللي اقصد بالزجاج. وين هذا فاتحه كامل انا لو هذا يعني لانه ثقيل فيمكن نشوف المفصلات اصلا حقته كبيره، بينما ذاك المفصلات صغيره فيمكن انه ما تتحمل، فبتضطر انك تركب باب عادي نفس الابواب اللي مركبها انا حق الشقق. الفكره اللي الحين اللي جاتني انه لا يعني ما ادري اذا كانت فكره سديده توه طبعا الحين وانا جالس اتكلم جاتني ان نشيل الباب ندخل هذه نرجع نفس الباب، المره الجايه لو اخترب نغير الباب ما ادري، لان الحين مشكله الفلوس هي هذه المشكله الكبيره اللي عندي. يعني انا نصيحتي الهدف من كل هذا الكلام ان خذ احتياطك في سعه او اتساع او مقاس الباب في العرض في اثناء العظم. حاول تكبر، يعني انا اذكر كأن ذا 90 او 80 كان في العظم مو متذكر، فحاول تكبر عشان في دخول سواء غسالة الملابس النشافة او المجففة، ايضا لو كان عندك بانيو في دورة المياه يصير عندك مجال. فالاماكن اللي بتحط فيها الاشياء غير المعتادة، يعني غير مثلا الكرسي غير المغسلة، بتحط بانيو بتحط غسالة ملابس بتحط مجففة، حاول يكون الباب اكبر يعني 90 فاكبر. انا ما اذكر كم بعد شوي او بعدين بقيسه كم الحين من هنا الى هنا عشان نعرف كم انا سويته بحيث ان انتم تاخذون احتياطكم اكبر. فهذا تقريبا النصيحه. في شيء يعني صار
خل ارقى فوق عشان اوريكم اياها دقيقه بس. طبعا بوريكم اياه هنا، بس قبل هنا طبعا كلمتهم هذين حق الصبغ، وقال بيكلم جماعه الصبغ، لان انا اتفاهم معاه يقول انه مو بش عندي الصبغ، عند جروب ثاني على قلته. فان شاء الله يعني يحلون قضيه التشوه اللي صاير هنا والبشاعه اللي صايره. يعني شوفوا هنا، يعني طبعا دي شركه كبيره وشركه محترمه، بس ما ادري هل يتعاقدون مع شركات ثانيه عشان يسوون الصبغ او لا. شغل معليش اذا قلت زباله فهو زباله. طيب هنا بعد ما ركبنا البيبان وركبنا هذين المسكات، وبما انه اسود ولا في شيء يرد تحت، صارت هذه الصقعه. خلنا نشغل اللمبات عشان تساعدنا ايضا في الشرح. طيب صارت هذه الصقعه. طبعا انا ما ابغى يصير هالحكي، فايش اللي سويت؟ شريت من علي اكسبرس، الحين بينط لك واحد يقول لك هذا موجود هنا ورخيصه وما ادري شنو. شريت هذين، ذي تتلزق هنا زين بحيث انها تصد الباب، تصد المسكه هذه. بركب واحده. طبعا انا شريت كميه كبيره، 6 حبات من هذه، ف6 ضرب 6 36 حبه تقريبا، اقل من عدد البيبان الخشب اللي عندي مجموع الفيلا مع الشقق. فراح استخدم هذه. الان انا بركبها هنا كتجربه بعد ما امسح حولها، مع انه تشوه ذا الحين. شوفوا يعني ما ادري. المهم ذي ليش؟ لان ذي مستودع بخليها فمو بمهمه، فراح اركب عشان اجرب. بخليها يعني الى قبل السكن وبنشوف ايش وضعها. راح نعطيكم متابعات عليها لو كانت ضبطت او ما ضبطت، بحيث ان تستفيدون من التجربه. فهذا تقريبا، او خلوني قبل ما اقفل خلنا اركبها عشان اوريكم بعد التركيب. طبعا ركبتها. انا متعمد اختار لون شفاف بحيث انها ما تكون واضحه بشكل كبير. طبعا هي واضحه، لكن لو كان لون مختلف بشكل كبير بتكون واضحه جدا. زين جالس اثبتها عدل. اتوقع لا جينا بنشيلها بتصير مشكله بيشال معها الصبغ، لكن حاليا يعني شوفها تصد الباب. فراح نخليها، بما ان هنا ما في مكيفات في الغرفه هذه وحراره الجو وهذا، فبيشوف تفاعل معاها. عشان طبعا هنا شوفوا واضح السواد. فالحمد لله انا ركبته هنا، لان الاماكن الثانيه قبل ما اركب يبي لي اشيك هل صارت نفس الصقعه هذه السوداء او لا، لان لو صارت بحتاج ان اصبغها وبعد الصبغ اركبها، لان هذا شفاف مثل ما قلنا. طبعا يعني في تشوه شوي لكن مقبول. فنخليها فتره ونشوف الوضع بعد هالفتره. فحين نقفل الفيديو.